منو علاوي؟ بوب بوب بوب. طبعا انا من المستقبل وهذا هم من المستقبل. عندنا شنو؟ شفت انه الاجوبة مو تمام، يعني راح يشوفونه من المستقبل، ما راح يشوفون شيء جديد، يعني هذا الفيديو اصلا ما راح يشوفوه، يعني هيك باوله. شكلنا يخوف. okay. يخوف شكلنا. ف انه اغلب الاجوبة راح اعدلها او اشوف غير اجابه اصلا هيك يعني، فشوية كنت متحمس كثيرا. see you guys، نشوف الاجوبة. شنو محتواك راح يصير؟ محتواي انا شو اسمه، ببالي محتويين، ها. اي. انه محتوى اللي هو مال زعاطيط زعاطيط، ومحتوى انتقاد، ها، محتوى ثاني انتقاد. هذا محتوى مال زعاطيط، هذا انتقاد، اذا حطيناها سويه. محتواي محتوايين عندي، الاول شو اسمه، انتقاد، والثاني اللي هو الفلوجات اللي بيها فكره، ما انطي بس vlog هيجي، لا، vlog بيه فكرة. وش اسمه، ان شاء الله يعجبكم. طبعا صدق اول مقطع ما سلمنا اصلا، زين سلم، السلام عليكم guys، اول مقطع باليوتيوب، hello hello. شو تريد من هاي القناة؟ هدفك شنو؟ ها، اريد فلوس. فلوس؟ هدفك فلوس؟ نعم، لا كذب. لا، شنو هدفك من القناة؟ انه اريد اوصل مرحلة انه انا كشخص ويا مجموعة صغيرة اقدر اسوي يعني شلون شغل الاجانب باليوتيوب، ها؟ يعني هذا الشغل القوي باليوتيوب الاجنبي اريد انقل هنا شوية شوية من عندي، ما نقول كله، شوية من عندي. ان شاء الله، ان شاء الله. بعد قلنا لهم على ضمان على لا. ضمان. مستقبلك بالقناة وين؟ بالعراق. طبيعة محتواك شنو راح يصير؟ هو انتم راح تشوفوه بعد وراح تشوفوا شيء، هو تمضرط. ايش وقت قررت تريد تصير YouTuber؟ شو وقت جتني الفكرة مال اليوتيوب؟ جتني تقريبا قبل 5 سنين، فتحت قناة تافهه، وهسه هاي القناة الثانيه. ذيك القناة ما تعبت عليها اصلا، هيك شويه، فهاي ان شاء الله بداية جديده، وهذا رامي همينه، بداية جديدة طبعا، وان شاء الله يعني طبعا ما راح تصير نهاية اذا مو وياكم اكيد. سأل رامي، رامي يعرفوا هاي السوالف طبعا. وهذا رامي واحنا يوتيوبريه، نعم. لا لا، مو حلو، مو حلو. يوتيوبريه. مو حلو. فهاي كان اول فيديو تعارف، وان شاء الله فتحة خير، انتظرونا بالقادم. شنو هاي رامي؟ هذا شرقوه هاي، هذا شيء زباله. وهذا الفيديو وهذا، اشتركوا بالقناه، يلا اعطوني فلوس. نشرنا على story بالانستا، تابعونا على الانستا صدق. هاي اول مقطع عود. اخوان، يريد يصير اول مشترك بالقناة يدوس نقطة هنا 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 نقطه. يلا يلا، bye bye. راح نختار اول مشترك بالقناه، هذني اوراق، انا راح يختار، ما شافهن، نسويهن. راح يختار واحده. دير بالك بنيه. هو يمكن. يلا. يا اخي ليش تساعدني هيك؟ باقر. منو باقر؟ باقر. ما اعرفه. باقر. باقر، الف مبروك باقر، فزت ويانا اول مشترك. اول مشترك، فزت ويانا بش اسمه، حب وامتناني. شكرا باقر، انا احبك باقر، شكرا. hello، يلا bye bye، hello guys. هسه خلينا نختار ثاني مشترك. ثاني مشترك هسه. عجبتني السالفه. يلا. لازم ما باور، مو؟ اختار هسه. علي عامر. هلا علي عامر، ثاني علي مشترك عامر. بالقناه. ثاني علي مشترك عامر. بالقناة. تدلل علي عامر، انت المركز الثاني. مبروك. الف مبروك، انت تفوز بحب رامي، نعم. ما احبك. لا. لا لا، احب احب. إيه، علي عامر يحب علاوي، رامي يحبك. ايه. بعد المشترك تطلع ويا الثالث؟ بالك المشترك الثالث. الثالث. من انا ما تطلع بنيه. محمد منعم. محمد منعم. الف مبروك محمد منعم. الثالث بالقناة. فزت ويانا بذني، ان شاء الله من تجي من مصر اعطيك اياهن. هاي النهاية مال الفيديو، وان شاء الله ما عجبكم، يعني طبكم ما عجبكم ولا ما عجبكم، وان شاء الله تتونسوا بالجاي. وهذا الفيديو صدق سويناه عفوي لابعد الحدود، يعني بدنا نصور بالشارع ومونتاج راح اسوي خفيف، بس لانه هذا الفيديو مو للمشتركين حاليا، هذا بمستقبلي. هذا بالمستقبل المشتركين من يرجعون راح يشوفونه و hello guys، bye bye guys.